السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا رجالة؟ معاكم محمود محمد من قناة أسطورة بدر، ورجعت لكم فيديو جديد. النهارده يا رجالة هنتكلم عن اللسان العصفور. اتكلمنا قبل كده عن اللسان الأخضر، النهارده هنتكلم عن اللسان الأبيض واللسان الأبيض الشفاف. هنعرف أعراضهم وسبباتهم وكيفية الوقاية منهم وكيفية علاجهم. وقبل ما نبدأ حد النهارده متنساش تضغط لايك وتعمل اشتراك بالقناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. وأول حاجة هنتكلم عنها اللسان الأبيض، أسبابه شدة البرودة وكثرة إعطاء المضادات الحيوية بدون دواء. ده بيقلل مناعة الطيور المناعة عند الطيور، فبيؤدي إلى كثير من الأمراض. أعراضه هتلاحظ إن الطائر كسول واقف في عروض القفص، وعنده انكماش في الريش، وعنده فقدان في الشهية، وهتلاحظ إن هو بيشرب مياه كتير. وهتلاحظ إن في فضلات بيضاء حول فتحة الإخراج عند الطائر. وطرق العلاج: هتاخد طائر مصاب تعزله قفص ما يعيش بقية الأفراد، وهتحطه في مكان دافئ مناخ مناسب ليه يعني. وبعد كده هتجيب له مضاد حيوي اسمه تتراسيكلين، هتحطه لمدة نص قرص على مسقة مية لمدة 3 أيام، وتغير المية كل يوم. وبعد كده هتمنع العلاج لمدة يومين، وترجع تديه لمدة يومين تاني. ده حاجة بنتكلم عنها لسان الشفاف. اللسان الشفاف هو لسان عديم اللون مثل المياه، يكون حول الفضلات، وهذا يدل على الطائر لديه مشكلة في الجهاز التنفسي. وأعراضه هتلاقي إن الطائر عنده صعوبة في التنفس، وهتلاقي إن في إفراز مخاطي على فتحة التنفس، وأحيانا ممكن تلاقي إن عنده تورم في العينين. طرق العلاج: عزل الطائر ودفئته، هتجيب التتراسيكلين تحط منه نص قرص على مسقة كاملة زي ما قلت في اللسان الأبيض لمدة 3 أيام، وهتمنع يومين، وبعد كده هترجع تديه لمدة يومين تاني، وبإذن الله العصفور هيخف. وكده خلصنا حلقتنا النهارده. متنساش تعمل اشتراك بالقناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد، واضغط لايك عشان نكمل فيديوهاتي، واشوفكم في حلقة جديدة يا رجالة. سلام.